السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جيناكم بيوم جديد بموعد جديد على قناتكم ميكس سبورت. إذا مباراة أهلي حلب مع الفتوة يلي خلصت بثلاث أهداف لأهلي حلب. هدفين للكابتن أحمد الأحمد وهدف للمحترف ماهوب. هون بدنا نحكي نقطة أو بدنا ننوه على نقطة: الاستقرار. الكابتن احمد هواش من هديك السنه مستقر مع النادي، مستقر الاداره، مأمنت له كل شيء. هديك السنه اخذ الدوري السوري، وهي السنه لحد الان هي خامس مباراه، 4 انتصارات وتعادل. يعني ما شاء الله الاستقرار هو اللي بيجيب نتائج، هو اللي بيجيب اداء. يعني اليوم ما شاء الله اداء حلو، ومع انه المباراه برات ارضنا. والفتوة كما حكينا بمقطع سابق، الفتوة بأرضه قوي، ما هو فريق ضعيف. والفتوة اليوم ضغط، بس سبحان الله لاعبيننا عرفوا من أين تأكل الكتف، والحمد لله رب العالمين. هلا صار نحن بالمركز الثاني، ولنشوف بس تتكمل المباريات المؤجلة إن شاء الله، ومنتصدر لا تكلمني أهلي حلب.